السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال بروميير اني كولاج اللي غنصحح فيه لو دوفوار نيميرو 2 سيمستر 2. دونك باختلاف ديال لي لوسون لان كاين اللي سبق هذا على هذا. انا غنحاول ندير بزاف ديال لي دوفوار ديال لي موديل باش نعرفو مزيان. دونك في هذا لو دوفوار هذا كاينين لي زيكواسيون لي بروبليم وكاينه باراليلوغرام ou les quadrilatères particuliers ou les angles formés par deux droites, deux parallèles et une séquente. Donc on va l'exercice ديال les équations qui les ديرهم في devoir 1 يعني ما كيعنيوش وكاين اللي يلاه يديرهم في devoir 2. دونك غتلقاو لو devoir في لا ديسكريبسيون. حاولوا ما تشوفوش لا كوريكسيون، تخرجوا نتوما خذ ساعه ديالك 60 دقيقه ديالك وحاول تخرج ديكزارسيس قبل ما تشوف لا كوريكسيون باش تشوف ديك الساعه اشنو هما لي زيرور اللي كدير باش تحاول تجنبهم الدوفوار اللي غديروا ان شاء الله ملي ندخلوا من العطله ولا من الحجر الصحي. exercice 1. Donc résoudre les équations suivantes. On a x moins 5 égale à 0. Donc on dit les deux membres, ha واحد لو membre ha واحد لو membre. Donc je change moins 5 غنجيبها لهنا غتولي plus 5 plus 5 plus 0 c'est 5. Donc la solution إلا ما كتبناش هاد لابخاص كيتعتبر ديما الجواب ديالنا ناقص. La solution de l'équation est 5. La deuxième équation 2x moins 3 égale à 2. دونك هنا خصني نتخلص عندي اكس خصو يبقى ساكن في دارو بوحدو لا ميزون ديالو ابوش وتقدر تكون ادغوات با بعض المرات. هنا خصني ما نحيدش دو، خصني نحيد موان 3 هي الاولى. عندي موان كيجي لهنا كيولي بلس 3 بلس 0 سي 3. دونك جو ديفيز بار 2 لي دو ممبر بار 2 كنقسم جوج على جوج باش بور سامبليفي بار 2. دونك اكس ايغال 3 سور 2. كاين دي زيلاف اللي كيدير ديريكت هذا ما كيقسمش على جوج كيدير 2 اكس ايغال 3 سور 2. دونك لا ريبونس ديالو صحيحه. دونك كنعاودو نفس لافراز. لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 3 سور 2 ودائما الافضل نمشي نعوض اكس ب 3 سور 2 3 سور 2 ونشوف هادي واش غتعطينا زيرو ولا ما غتعطيناش زيرو. La troisième équation 5 facteur x moins 2 égale à 5x moins 4. Donc là, c'est un développement. Donc elle doit développer avant de résoudre l'équation. Donc 5 fois x, quand c'est le même à la baba, quand c'est le même à la maman, 5 fois 2 égale à 5x moins 4. 5x, 5 fois 2, c'est 10. 5x moins 4. Donc la maison de x غنجيب هاد 5x لهنايا وشوفوا دابا شكون اللي غيتبدل لهم البلايص. هادي ما غتبدلش ليها بلاصتها وموان 4 ما غاديش تبدل ليها بلاصتها. شكون اللي غيتبدلوا؟ هاد 5x عندها بليس غتجي لهنا غتولي موان 5x لان جات لا غوش ديال ايكال. موان 10 غتمشي لهنا غتولي بليس 10. هادو هما اللي تبدلوا. 5x موان 5x خسرتي 5 دراهم وربح شي 5 دراهم. شي حاجه ما ربحتيها عطيها له ماركاو عليك 5 وانت ماركيتي 5. دونك 0 اكس اولا 0 ايغال 10 موان 4 سي 6. اسكو 0 ايغال 6؟ واش لوجيكمون 0 ايغال 6؟ دونك سي امبوسيبل. حتى علاش كنخليو هاد اكس هذا نورمالمون 0 في اكس هي 0 اكس يعني اللي دار 0 ديريكت راه صحيحه. ولكن علاش درنا هادي؟ دونك هاد اكس هذا اشنو هو لو نومبر اللي غنضربو في 0 يعطيني 6؟ ما كاينش، حيت اي عدد ضربناه في 0 غيعطينا 0. اذا 0 باش تساوي 6 راه سي امبوسيبل. دونك ليكواسيون n'admet pas solution. L'équation donc impossible. Donc l'équation n'admet pas solution. L'équation n'admet pas لا تقبل أي حل. n'admet pas solution ولا n'admet aucune solution. La deuxième équation pour la rentrée scolaire, Hiba achète 6 classeurs et un livre. Donc شريت 6 ديال الكلاسور و un livre.
elle paye au total 84 درهم يعني خلصت 84 درهم. هنا في لي بروبليم خصنا نحطو ليكواسيون، ما تمشيش تبدا تقلب من راسك لا واش هادي نجرب هادي ونجرب هادي، خصك تحط ليكواسيون اللي غتعطيك لا سوليسيون اكزاكت. هادي شريت دابا كنبدا نكتب ماشي في دوبل في كنكتبها في البغيون سي كلاسور. وكنتخيل دائما في البروبليم، حاول تخيل بحال الا انت محطوط في هذيك الوضعيه، بحال انت محطوط انت باغي تمشي تشري، يعني بحال كتعاود واحد الفيلم اللي انت دايرو انت البطل ديالو. اذا مشات شريت 6 ديال الكلاسور و ان ليفر ب 84 درهم. قالك ساشون كو لو بري دو ليفر اي 12 درهم، لو ليفر الثمن ديالو هو 12 درهم. كيلي لو بري دان كلاسور، يعني شحال باش خدات الكلاسور الواحد، حيت هي خدات 6. اذا شنو غادي نديرو؟ هذاك لانكوني هو اللي غنعطيوه اكس. لو بري دان كلاسور يعني كناخد بدا اكس هو الاول، كنحطو ليكواسيون، وإلا حطينا ليكواسيون مزيان راه غنخرجوا، لان من بعد كيبقى لي غير لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون. دونك شنو غادي ندير؟ سوا اكس سوا اكس لو بري. داكشي اللي خاصني انا، اللي خاصني هو الكلاسور، ما عرفتش شحال كيدير، اما لو ليفغ راه عطاوني لو بري ديالو دان كلاسور. دونك ليكواسيون، لا ميز اون ايكواسيون، عندنا شحال من كلاسور شرات؟ 6. دونك 6 كلاسور. شنو هو الكلاسور؟ كتقول كاين اللي كيقول لها شنو هو الكلاسور، كيقول لك 10 درهم، كيبدا ما عرفتش شنو هو الكلاسور، راه قلنا له بري ديالو هو اكس. اذا غندير 6 اكس حيت شرات منهم 6. اشنو شرات مازال؟ شرات 6 ديال الكلاسور وشرات ان ليفر، واحد ليفر. شنو هو هاد لو ليفر هذا؟ نعطيه ايكغيك؟ لا، حيت سو ني با ان انكوني، راه معروف. شحال؟ 12 درهم. لو ليفر الثمن ديالو هي 12، دونك غندير بليس 12 ايكال شحال باش تشري داكشي كاملو؟ 84. صافي، ها ليكواسيون حطيتها. اش كيبقى ليا؟ كيبقى ليا نرجع 12 لهنايا، كتقول لي عندي 6 اكس ايكال 84 موان 12. دونك سي اكس égale à 72. Donc je divise les deux nombres par 6. Pourquoi? Pour simplifier par 6. Donc x égale à 72 divisé par 6, c'est 12. Donc 12 درهم. إذن الكلاسور كيدير 12 درهم. ونشوفوا واش 12 درهم في 6 كتعطينا 72، زيد عليها 12 ديال لو ليفر هي 84. دونك هي هذيك، يعني le prix d'un classeur est 12 dirhams. Donc كنشوفوا بعدا واش كتاكد لينا الا ضربنا 6 في 12 زدنا عليها 12 ديال لو ليفر. Donc 6 fois 2 c'est 72 plus 12 c'est 84. Alors donc le prix d'un classeur et 12 درهم. هذا هو البري دان كلاسور. يعني في البروبليم كننصحكم كنوصيكم حاولوا دائما ديروا راسكم بانكم نتوما اللي باغيين تشري وباغي دير هادي وكتخدم عقلك باش تحط ليكواسيون مزيان. دابا غندوز ليكزرسيس 2 ديال لي كوادريلاتير و الباراليلوغرام. عندنا ا بي سي ان تريونغل ريكتانغل اون ا. اذا الله يرضي عليكم ملي كيقول لك سوا ا بي سي ان تريونغل حبس، انت كتاخذ واحد لو تريونغل ما يكونش ريكتانغل، ما يكونش ايزوسيل، ما يكونش ريكتانغل ايزوسيل، وما يكونش ايكولاتيرال. دوك لي كا بارتيكولي كلهم حاول تجنبهم. اذا كناخذوا قال لي ريكتانغل بحال دابا هاد ليكزرسيس قال لنا ان تريونغل ريكتانغل اون ا، ماشي انت اون ا يعني لونغل دروا هي ا، ماشي انت دير هنا بي ولا سي، لا. اشنو قال لك؟ هو ريكتانغل اون ا. بي و سي تقدر تقلبهم، دير هنا بي وهنا سي ولا بي هنا و سي، فوزافي لو دروا ماشي مشكل. قال لك اي ان بوين. علاش كنانسيستي على لا فيغور؟ لان لا فيغور هي اللي كتعطيك لو بلان ديال داكشي اللي جاي. الا غلطتي في لا فيغور
اذا نردوا البال مزيان ونقرا لي فراز مزيان بحال دابا هادي راه شحال من غيطيح في هذا البياج هذا. قال لك اي ان بوين تيل كو ا ميليو دو بي، يعني واحد بزاف ديال لي زيلاف غيمشيو اشنو غيديروا اي ميليو دو ا بي، غيحطوا اي ميليو دو ا بي. الوغ كو هما شنو قالوا لنا اي ان بوين تيل كو ا ميليو دو بي، يعني شكون اللي ميليو ديال الاخر؟ ميليو دو بي. هو الميليو ديال بي، هو النص ديال بي. دونك الا كانت هنا بي، واش اي غتكون هنا؟ لا، الا درت اي هنا غيكون بي هو الميليو. اذا بحال انت واقف هنا هو النص ديال الطريق، الدار فين غتكون؟ خصني ندير اي هنايا باش تطلع ليا لا فراز اللي عطيني. هنا خصني نزيد نطول هذا. وانا كنخدم بزاف بلو كومبا باش نعبر. نقدر كنحطو بعض المرات هنا وكنديرو ديريكت هكا، كنعبرو هادي وكندورو ديريكت. دونك هادي هي لو بوين اي. مزيان. واش كندير في لا فيغور باش ما نتخربقش؟ اي حاجه زدتها كنديرها. قالوا لي اي ميليو، دونك كندير بلي راه باش كيبان ليا في لا فيغور بلي ميليو ديال بي. وعندي اونغل دغوات حتى هي كنديرها. قال لك ام سيميتريك دو سي بارابور ا. ام سيميتريك دو سي بارابور ا، يعني ميليو ديال ام سي. هادشي ديال لا سيميتري سونترال، وكما قلت لكم خصكم تكونوا ضابطين. ام ميليو سيميتريك دو سي، دونك انت واقف في سي بارابور ا كوا انت واقف في السي غادي على النص ديال الطريق. ملي كتوصل يلاه وصلتي النص ديال الطريق، فين غادي تكون الدار؟ دونك وكتمشي نيشان، ما تدور لا هكلاك، كتمشي نيشان. دونك غادي تكون داركم في شي بلاصه هنايا. غنعاود نطول هادي. دونك ما عمركم تشدوا من هنا، شدوا ديما من الطريق النيشان باش تمشي لك نيشان. دونك غنجي دابا نهز عاوتاني لو كومبا، حيت قلنا هي النص ديال الطريق. دونك هادي هي لو بوين ام. اشنو غندير عاوتاني؟ شنو غنزيد في لا فيغور؟ غنزيد بلي ميليو دو ام سي، وما درتش جوج شاطات هنايا. الا درت جوج شاطات راه بحال كلشي متساوي. دونك نردو البال مزيان، حيت ما كنديرش داكشي اللي باغي انا. داكشي اللي عطيني هما انا حدي لي بروبريتي. واش غيكون لوزونج، واش غيكون ريكتونغ، واش غيكون كاري، كل واحد نعرف لي بروبريتي ديالو. هادشي راه درتو في لي فيديو اللي دازو. soit baisser un triangle rectangle, donc faire une figure. La question 1 هي اللي درنا دابا. La question 2, montrer que BC et M. BC et M. BC. D'accord, on a une dérobe. BC et M. هذا هو لو كوادريلاتير. قال لك مونطري كو بي سي اي ام ايت ان باراليلوغرام. وشوفوا دابا مثلا انت غلطتي في لا فيغور ما درتيهاش مزيان. لا فيغور مثلا درتي ام هنا، غلطتي في لا فيغور، جيتي لا كيسيون قال لك مونطري كو بي سي اي ام ايت ان باراليلوغرام. انت خرج لك لا فيغور ماشي باراليلوغرام، يعني اي هنا وسير هنا غتعرف بلي عندك خطا. حيت ملي قال لك هو مونطري كو سي ان باراليلوغرام، يعني هو راه خصو بعدا في لا فيغور يكون باراليلوغرام، يبان بانه سو لا فورم دان باراليلوغرام. اذا هنا باش غنعرف ان باراليلوغرام عندي 5 بروبريتي، 5 ديال الطرقان كيديو للباراليلوغرام. ولكن واش انا غنختار كما كديروا؟ راه بزاف منكم كيجي كيقول لك اونا بي ام باراليلا اي سي بي باراليلا اي ام، دونك سي ان باراليل. كتقول لي علاش؟ كيقول لك حيت دو كوتي اوبوزي سون باراليل. كاينه شي حاجه هنا كتقول لك سون باراليل، وحتى الا قلتي باراليل خصك جوستيفي، خصك لا جوستيفيكاسيون علاش قلتي بلي هما اي سون باراليل. ولكن شنو غنمشي لاسهل حاجه ممكنه. هي شنو هي؟
هي أن عندي ميليو ديال بي هما عطاوها ليا ماشي أنا درتها من عندي، ها هي. وعندي ام سيميتريك دو سي دونك ميليو دو سي ام. إذا هاد لي دياغونال هادو عندهم لو ميم ميليو كيتلاقاو في نفس الميليو. إذا راه سي ان باراليلوغرام. عندنا ان كوادريلاتير إلا كانوا لي دياغونال ديالو اون ميم ميليو دونك سي ان باراليلوغرام. صافي ما نمشيش نعذب راسي. شنو غندير؟ on a M هادشي عطانا لنا هما M symétrique de C par rapport à A. Donc qu'est-ce qu'il y a? Donc A milieu de CM. Donc A est le milieu de CM. La relation l'oula, hein, comme on a A milieu de BM, on a les données A milieu de B, pardon, comme A milieu de BI. La réponse, la relation, la deuxième relation. A milieu de CM ou A milieu de B. Donc d'après 1 et 2, on déduit que d'après 1 et 2, les deux relations, on déduit que ABCM est un parallélogramme. Donc غنحبس هنا في هاد لا فيديو وغنكملو في الفيديو الجاي ان شاء الله باش ما نطولش عليكم الفيديو.